وأما التأويل فقد أنكره السلف وعابوه وأجروا النصوص على ظاهرها، وهذا أمر معلوم تجدونه في كتب السلف ككتاب عبد الله بن أحمد وعثمان بن سعيد وكتاب التوحيد بن خزيمة وغيرهم من كتاب الحموية والتدمرية عقيدة الواسطية وغيرها من كتب الأئمة. والمعية ما فيها تأويل، إنه المقصود بالمعية علم الله، ليس المقصود أنه معنا بذاته مختلط بالناس في بيوتهم وحماماتهم ودكاكينهم، هذا لا يقوله عاقل، إنما يقوله الحلول. فالمعية قاله السلف، أجمع السلف على ذلك، كما حكاه ابن عبد البر وأبو عمر الطلمنكي وغيرهما. أجمع العلماء على المراد بقوله هو معكم ولا تحزن إن الله معنا بعلمه، ليس مع النبي في الغار وهو الصديق، وليس معنا في بيوتنا، هو فوق العرش جل وعلا، ليس هذا من التأويل، بل هذا من بيان الحقيقة التي بينها الله في كتابه العظيم